بالشام عند زينب سنة 2002، قرأت 40 هناك، قرأت يم بالمصلى يم صحن زينب، قرأت هناك في قاعة المهدي مال سيد محمد الموسوي، هناك قرأت مجالس يا مولاي، وقرأت يوم 40 هناك. ليلة 40 أنا شفت مولاتي زينب قاعدة، وخل أمثلكم شلون قاعدة. ولا طفلة مدللة وتمشي على.